سامحيني يا سهب أنا عارف إن غلطت في حقك أعرف إن انتهنتك بالظلم والخيار وأعرف إن أنا قتلت إن أنا بأدية سامحيني ركوكي بعد كل اللي بتقوله ده مايزني سامحك كنت زي المرنون ما كنت شايف قدامي كنت لو حطيت بقفسك مكاني ولو للاحظة واحدة كنت عملت قد اللي أنا عملته مليون مرة بس بقى دي نتيجة ملاحظة واتأكدت من التحليل إن أنا خلصت عليكت وبقيت مكلفة قريبت إن أنا زلمتك زلمت نفسي قدلت إبني سامح سامح أنا جايلك قدام أهلك عشان قريبت أنك هصلح جلطتي شبوكي مش ساعد كده كيفي لاحظة مايز ننسى حننسى ساوا كنا سامح ع المره قبل الحلوة لكن إنت خلت أمري ورب أنا شاهد علي سامح أنا بحبك يعني مش ممكن أخون الخيانة مش لازم تكون مع واحدة إنت خلتيني يوم ما تهمتيني في شرفة يوم ما ظلمتيني والجنيت علي إنت لو بتحبيني بصحيح زي ما بتقول كنت حسد بي كنت حسد بمشاعري إنت إيه إنت إيه أخي ما بتحسش ساعة مع الداري موقفي أنا كنت عامل زي المجنون مش شايف قدامي دي أكتر واحدة في الدنيا دي كلها عارفة إن إيه إيه موضوع الخلفة ده بتعبني خلفة؟ تليك عين تتكلم عن الخلفة؟ أنا كرهتك وكرهت الخلفة واللي بيخلفوها حرام بقى كفاية ساعة ما أنا عايز أقول كل حاجة اللي خلاص تاركت على فكرة عامي أنا لسه جامل عند المأزون دلوقتي حالا أنا رضيت سهم تاني عشان نركع بيتنا ونحمل الأسرة اللي كنا بنحلم بها طول عمرنا سامحيني بقى عشان خطري لا لا يا سيف اللي بكنت قابل اللي حصل كم ممكن؟ إنما دلوقتي لأ أنا لا أعزك ولا أعز أخلف منك أنت إيه؟ بكتفهمش ما عدني بنتي استهجم اللي مال يا بنتي موزك عرف غلطته وجاي عشان يعتذرلك يردلك كرامتك وابني اللي قاتله بأيديه هيقدر رجعه لي؟ أنت ليه يقاسي عليها بالشكل ده؟ الأسرة دي تعلمتها منك لازم تسامحيني قاعدت بقيها فرصة أخيرة يا ما سامحتك لكن مفيش فايدة مفيش فايدة سامحتك من ساعة ما زورت التحليل ولا ناسي سامحتك ساعة ما تهمتني أن أنا عاكر وقعدت تتفرج علي وأريد بأخذ أدوية تضرني عشان تداري أن أقعد ضعفة ما فكرتش ساعة غير في نفسك أنت ليه مش عايز تنسي الموضوع ده؟ لأنه ما يتنسيش غلط غلط أن أنا استمرت معك بعدها كان لازم نتطلع عشان يبقى أنه كان حصل ده؟ ما كانش حصل اللي بيحصل لنا دلوقتي أنت عارفة أنا كانت الظروفة كلها مثل أخبطها والحمد لله كل حاجة لوقتي تزبطت خلاص بقى للأسف أنا بقى صرفك تزبطت كنت مش عايز نماتي أنا أسف يا سيد مش هقدر أرجع لك عشان مش هقدر أسامح لك لكل حل أنا حسيبك يومين كده تهدي تفكري وبعدين بنتكلم مفيش بعدين أنا مش عايز زاكت ده ما بتفهمش عيب كده ده مهما كان لسه جوزي خليها لأ راح يتغمي سيبها تطلع كل جواه حقا أعرف هي تعبنات دي قال كل حل مش وقت كلام لينا كلام بعدين بعد ازنو انتريح أي جاي بحيق اس فقط نعِل أنت ضغ beasts